السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. إلى आमीन। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल हश्र। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم. وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين
بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.